بسم الله الرحمن الرحيم. شركة عرب جروب معدات مزارع الدواجن. لو بتتابعونا من على اليوتيوب يا ريت تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك وشير الفيديو. ولو بتتابعونا من على الفيس ادخلوا على اليوتيوب واكتبوا عرب جروب معدات مزارع الدواجن. النهارده هنتكلم عن لوحة 5 مرحلة. برضو تكلفتها بسيطة يا جماعة. يعني لوحة قد ايه؟ دي 5 مراحل فيها. طبعا احنا معانا المهندس عيد، المهندس عيد الدبيسي هيشرح لنا دلوقتي اللوحة بتشتغل ازاي وكل حاجة في اللوحة. اللوحة يا جماعة 5 مرحلة، عليها عداد فوكس، عليها عداد فوكس 4 مرحلة، واللوحة دي بتشتغل 5 مراحل. تمام. فيها تايمر نفتحها من جوه اهو. تمام. فيها كونتاكتور 2 3 4 تايمر تبريد، تايمر للتبريد، تايمر للتبريد، والريلي ده للهيتر. والريلي ده للهيتر، لا ده للانذار، والريلي ده للانذار. ده طلب العميل، هو طالب اللوحه بالامكانيات ديت وبالمواصفات ديت. تمام. طبعا احنا كل ما نعمل لوحه بنشرح لكم حضرتك فيها كل حاجه. ده انذار قطع كهرباء، ده انذار يا جماعه، قطع كهرباء. انذار انذار لو كهرباء قطعت بيديله ايه؟ بيديله سرينه. وده الريلي بتاع الايه؟ بتاع الهيتر. وطبعا دول المفتاحين بتوع الايه؟ القاطع العمومي. وده طبعا ده 1 2 3 4 كونتاكتور. طبعا دي لوحه 2 فاز. ده غالبا الاثنين فاز ما بقاش فيها. لا ما بقاش فيها اوفرلود. ده كابل الهيتر، ده باخده اركب عليه حساس الهيتر. وده تمام الانذار. شوف انا ده الانذار هركبه في اي مكان، يعني ممكن اركبه في الاوضه، في البيت، بالظبط. ده بتاع الانذار. تمام. يعني انا يا جماعه ممكن اخد دي كده. تمام. دي فيها على كده سكه في كهرباء. ما فيهاش كهرباء. لا في كهرباء يا جماعه. ما فيهاش كهرباء. يعني انا بلمسه اهو. مفيش كهرباء واللوحه شغاله. تمام. ده باخده يا جماعه اركب السلكه بتاع السرينه بتاعت البطاريه. السرينه دي يا جماعه هي بتعمل لها في حدود 50 جنيه. السرينه ديت بركبها على بطاريه موتوسيكل، بطاريه تنفع بقى ميزان. بطاريه اي بطاريه 12 فولت صغيره. واخد السرينه دي عندي في المكان اللي هنام فيه، او بحيث ان انا ايه لو حصل قطع كهرباء ولا حاجه يبقى في انذار. دي طبعا بالنسبه للوحه. المهندس عيد دلوقتي هيشرح لنا طبعا ده اللي هو الفوكس ال4 مرحله. تمام. 4 مرحله مع التهويه، مع التسخين. ده كده هندسه. لو يمين يبقى انذار. لو يمين كده يبقى الانذار شغال ستاند باي. طب الكهرباء قطعت وهتطول شويه، مش عايز دوشه، بروح فاصل الانذار كده. تمام. يعني يا جماعه لو كهرباء قطعت وده انذار شغال وراح جاي عامل كده انذار اتفصل. تمام. واخد بال حضرتك؟ ده كله كده اوتوماتيك، كله كده شغال اوتوماتيك. ده شفاط هيتر تبريد. يعني انا عندي تبريد وعندي هيتر. التبريد دايما بيعملوا باللون الاخضر يا جماعه، والهيتر دايما بيعملوا باللون الاحمر يا جماعه. ودول الثلاثه اللي هم ايه؟ الثلاث شفاطات. انا دلوقتي هندسه ظابط الحراره دلوقتي يا جماعه 30 وحاجه. هو الحساس قاري 30 33 وشويه. انا طبعا عملته اعلى من كده على اساس احنا نجرب. يعني انا تمام. هوصل اول مرحله اهوت. ممكن احنا عاوزين نظبط الاول، نعرف نظبط ازاي هندسه. ما انا هوريك بقى في الاخر، خلينا في الاخر. بس انا هوريك ممكن مثلا الحراره بتاعي اهيت معايا ادي 34. اول شفاط دخل، 3 شفاط دخل، 4 يعني يا جماعه خلي بالكم برضو الشفاطات ما بتشتغلش كده عشوائي، مش بركه بيروح الاربع 5 شفاطات داخلين مره واحده. لا، بيشتغل اول شفاط جاب عندي درجه الحراره نزلها خلاص. ما نزلهاش الثاني يدخل، ما نزلهاش الثالث يدخل، الثالث يخش، ما نزلهاش التبريد كده داخل برضه حسب درجه الحراره. هندسه احنا عاملين هنا تايمر على الخليه، عشان الخليه دي موتور الخليه ده لما بيشتغل فتره طويله بيتعب. فاحنا اللي يهمنا ان الورق يتبل، ولما الورق بيتبل بيقعد له حوالي 10 دقائق لما بينشف تاني. فانا كده بعمل حاجتين، بريح الموتور وبقلل في استهلاك الكهرباء. مظبوط. وبلغي الرطوبه تعلى عندي في العنبر ما يعجنش، او الرطوبه تبقى عاليه عندي. تمام. فانا عامل تايمر العميل هيظبطه. مثلا هو عارف الورق بتاعه بيتبل كل 5 دقائق بينشف، يبقى يظبطه مثلا كل 10 دقائق يشتغل 5 دقائق. طيب في سؤال يا باشمهندس سعيد. هل في امكانيه ان انا التايمر اللي موجود جوه ده في الشتاء بقى وعندي كتمه وكده اشتغل عادي على شفاط عادي؟ اشغل على شفاط واحد، اشتغل على شفاط عادي بحيث يشتغل مثلا كل 5 دقائق 10 ثواني ولا حاجه؟ طب كويس والله جدا. متاحه ومعموله في اللوحه. يعني معموله في اللوحه. طبعا يا جماعه اكيد انتوا شايفين اللوحه الكبيره ديت والحجم الكبير. والله يا جماعه سعرها جودتها عاليه، يعني خامه معالجه ضد الصدى والكلام ده كله. على فكره يا جماعه سعرها كويس جدا جدا وفي متناول الجميع، والاسعار طبعا هنكتبها في التعليقات. يعني انت يا جماعه لو عندكم مثلا عنبر فيه 4 شفاط
تمام. برضو اللوحه دي تنفع، كل اللي هنعمله هنزود كونتاكتور يا باشمهندس سعيد كنت واللمضه البيان والمفتاح اللي هو وهي كده كده اللوحه شغاله معاه، حتى اللي زود 5 شفاطات شغاله برضه. يعني يا جماعه نفس اللوحه دي هي تشغل 4 شفاط 5 شفاط، تشغل تبريد، تشغل غاطس، فيها انذار، فيها امكانيات جميله جدا بصراحه، عجبتني جدا. عميله عندي طلبها والمهندس سعيد طبعا يعني ايه عملها، وعليها الاعداد الفوكس الاربعه مرحله، اعداد يا جماعه ممتاز جدا وسعره على فكره الدقه في قرايه الحراره فوق على فكره اعلى من التي بي في قراءه الحراره بصراحه يعني. وجماعه يعني التي بي النهارده مثلا سعره بيوصل 2000 جنيه. انا انزل برضه الحراره يا باشمهندس. سعره بيوصل 2000 جنيه، ده سعره ما بيعديش ال 800 جنيه او ال 700 جنيه يا جماعه. الحراره بتنزل اهيت لما حطينا في الميه بتنزل بسرعه يا جماعه اهيت. الشفاط كلها فصلت اهي. انا لو هعلي المفروض تاني، لو علينا المفروض ان الهيتر ده يا جماعه هيفصل صح؟ هو كده لا انا مش مشغل المفتاح بتاعها، هعمله لك دلوقتي. ماشي كده انا لو عليت احنا بس في الشفاطات بنعلي كده هناخد بالنا، هنلاقي اول شفاط هيشتغل وتاني شفاط هيشتغل، اول واحد هيشتغل على طول يا جماعه. الثلاث شفاطات اشتغلوا مع بعضهم واحد ورا واحد ورا واحد، طبعا لان هنا بعلي بعلي بسرعه. يعني هندسه لو انا عايز اظبط، انت سالتني على ضبط البتاع ده. في ناس كتير ازاي بيشتغل على الفوكس الاربعه مرحله مش عارفين. انا بدوس هنا دوسه بيديني 6 1، دي معناها الشفاط الاولاني. تمام. بدوس كمان دوسه بيقول لي هو مظبوط كام، 34.4. حلو. طب انا عايز اعلي او انزل، وبعد كده بدوس دوسه ثانيه بيجيب لي 6 2 مظبوط، بدوس عليه مظبوط كذا. تمام. اعلي اوطي برده من السهمين وبدوس 6 3 تمام. 6 4 ده اللي هو الهيتر. تمام. واخد بال حضرتك؟ 4 الهيتر. تمام. 4 ده الهيتر، ده هي اصلا جاي اوبشن بتاعها كده. تمام. لا انا لو عايز اقلب شفاط من دول اخليه على هيتر حسب التوصيل بقى من جوه. لا من البرمجه. البرمجه عايز اقلبه اخليه هيتر اخليه. انا بدوس هنا دوسه طويله. تمام. لازم اطلع بقى. بدوس هنا دوسه طويله كده هندسه. جاب لي ايه؟ هيجيب لي دي. ادوس هنا كده جاب لي 1. المرحله رقم 1 دي انا لو عايز اخليها هيتر مش تبريد هخش فيها كده. السي دي هعمله اتش كده خلاص فصلت عشان هي مظبوطه. حلو. تبريد. حلو. لو الحراره نزلت هتشتغل. تمام مظبوط. ولو طلعت هتبطل عكس الشفاط. تمام. يعني الاتش دوت اللي هو الهيتر. اي مرحله من دول اعملها هيتر او تبريد براحتي. تمام زي الفل. واخد بال حضرتك؟ اخش لو انا عايز الغي الكسر العشري او اشغله او اعمل فرق بين الضرب بين لا يا باشمهندس سعيد، انا ليا غرض ان شاء الله نعمل فيديو عن شرح الاعداد الفوكس الاثنين مرحله والواحد مرحله، بلاش نلخبط الناس. الموضوع كبير، لا نعمل شرح فيديو في يوم كده نكون فاضيين فيه. ماشي. ونعمل فيديو نشرح فيه الاعداد الفوكس بيشتغل ازاي. الاثنين مرحله والواحد مرحله والاعداد ال بيشتغل ازاي، والتي بي بيشتغل ازاي، والتي بي 54 و82 والاتش بي الايطالي والاتش بي الصيني، بحيث ان احنا الناس يعني ايه دي بنعملها لله. تمام. اللي عاوز يجيب عداد يشغله هو مفيش مشكله. اللي عنده مشكله عاوز يحلها. هندسه انا وانت هنعمل شرح على التي بي والاتش بي والفوكس والديكسل وكل عدادات الحراره. على اساس احنا كل الحاجات دي بنشتغل فيها. حد خد مننا حاجه برده ما يتعبش. مفيش مشكله، وجاب من بره برده مفيش مشكله عادي. طبعا دي يا جماعه لوحه بسيطه وجميله، سعرها مناسب جدا جدا، واللوحه جسمها كويس جدا برده. الصاجه يا جماعه محمله وضد الصدى، حاجه كويسه جدا. وطبعا لوحه مفيش فيها بسيطه يعني اي حد يركبها عنده في البيت يا جماعه. خلي بالكم برضو في ناس بتستصعب ان هي تركب. لو حبيت اركب يا باشمهندس سعيد يعني مثلا ده دخول الكهرباء بتاعتي. هم السلكين دول دخول الكهرباء، وده حساس الهيتر. ماشي. وده الانذار. انا عندي سلكين فوق اهم. تمام. هاخد اللي قصادهم بالظبط اوديه للشفاط. ده شفاط وده شفاط وعندي نقطه سبير في الكونتاكتور. تمام. يعني اذا حبيت اشغل عليه حاجه او نقطه باظت هنقل على الثانيه. تمام. واخد بال حضرتك؟ وده التبريد. وده لا التبريد هنا هندسه. التبريد ده رقم 1. ده التبريد. وده شفاط وده شفاط وده شفاط. تمام. وده الهيتر وده الانذار. اركب فيش هيتر فين يعني؟ فيش الهيتر هنا اهي. طلعنا الكابل ومكتوب عليه. لا دي الحساس بتاع الهيتر. دي بيدخل على البورده. ده بيدخل على البورده. اللي بيدخل على البورده. ده بيدخل على البورده. سواء هيتر كبير من الكبير يشتغل او الصيني او الصغير يشتغل. تمام زي الفل. تمام يا جماعه، اللوحه بسيطه جدا جدا وسهله جدا جدا، وان شاء الله انتظروا مننا فيديوهات عن
الحساسات وشرحها، الديكسل والالول والفوكس الاثنين مرحله، والفوكس الاربعه مرحله، والالول والاتش بي 54 والاتش نعمل شرح عن برمجه ده كله، وممكن برضه انا اعمل معاك نعمل حاجه للناس اللي هي برضه على قدها، لان في كام عميل كلموني مش موضوع يعني لا يعني مش موضوع على قدهم، هو موضوع الناس اللي هي التربيه الصغيره. معلش احنا يعني حد ما عندوش هنعمل في واحد برضه ما عندوش خبره في البرمجه، بالظبط. هنعمل له كتالوج بالعربي زي الفل. واخد خلاص ونديه لا هننزله في الوصف كل لوحه هصوره لك واديه. تمام. نعمل كتالوج لكل حساس بالعربي. سهل جدا. وبرضه احنا ممكن ان شاء الله يا جماعه الكتالوج ده هننزله في الوصف ان شاء الله باذن الله، فتابعونا، اشتركوا معنا في القناه وفعلوا زر الجرس، وانتظروا مننا كل جديد في عالم معدات الدواجن، وانتظروا مننا يعني شرح تفصيلي لاستخدامات اللوح وشغل اللوح ببساطه جدا وباسعار مناسبه. ومعنا المهندس عيد طبعا بيشرفنا كل يوم. هندسه احنا تحت امرك، وحضرتك اللي بتؤمر بيه احنا بنعمله يعني. ربنا يخليك يا باشمهندس عيد، انت راجل محترم. وما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك وشير للفيديو.